فوالا عندي واحد ان ديسان باغ اكزومبل، عندي واحد ان ديسان وبغيت نكونفيرجي البي دي اف مثلا بغيت ديسان في لوتوكاد، بغيت حيت الا مشيتي درتي لامبريسيون ليه، كاين الناس اللي ما عندهمش لوتوكاد ياك، كاين الناس اللي ما عندهمش لوتوكاد، مهم هاد لوبسيون دونك كتضطر انك تكونفيرجي البي دي اف سوا بي دي اف سوا بي ال جي وقيلا فورما فوتو. هذه دبل دي هذه اللي عندنا دي دبل في جي، بغينا نكونفيرجيو البي دي اف ولا فوتو باش نديرو لامبريسيون، حيت الناس اللي كيديروا الفوتوكوبيوز ما عندهمش كاين اللي ما عندوش لوتوكاد، تيقول كونفيرجي البي دي اف وندير ليه لامبريسيون ياك. المهم هاد دونك كومون تريتي هاد لوبسيون، شنو كندير؟ دونك كنسيليكسيوني سوا كنسيليكسيوني سوا غنبغي ندير لامبريسيون. شوف معايا، غنجي فيشي هنا نقلب على لامبريسيون هنايا تراسي سوا تراسي راه كاينه واحد السامبول ديال لامبريمونت، بحال غادي نتراسي بحال غادي نلونسي لامبريمونت غادي دونك كندير لي تراسي فوالا. هنا يعني ما عنديش نورمالمون غادي يكون عندي السميه ديال لامبريسيون هنايا، السميه ديال لامبريمونت وخصني ندير ليه سميه هنا مثلا. هنا كاين عندي واحد لوبسيون، شنو هي فيها؟ واحد لوبسيون هي الا قريتوها تلقاي دي دبليو في جي تو بي دي اف، هاي دي دبليو في جي يعني كونفيرجي فورما دي دبليو في جي فيغ البي دي اف. تكليكي عليه هنا يعني كتمشي الفيشي تراسي كيعطيك هاد تراسي بحال غادي دير لامبريسيون. هنا كدير فونيتر يعني تجينا تراسي فونيتر وكتسيليكسيوني هذاك البلون اللي بغيتي انت دير ليه سوا فوتوكوبيو سوا تصيفطو للكليون. باغفو لي كليون مثلا تيقول ما عنديش فورما دو اوتوكاد صيفطو لي بي دي اف فوالا. دونك هنا كتشوف كتشوازي الفورما اللي بغيتي انت، مثلا فورما A4 ولا فورما 3 مثلا غنديرو مثلا A4 ياك. هنا كنزيد واحد لوبسيون هنا سوا نصيفطو كولور سوا ندير ليه لامبريسيون كولور سوا بلو نوار. هنا كاين اوكا وكاين مونوكروم، ندير مونوكروم هادي بيزاج يعني سوا بيزاج سوا بورتري سامبل. انا كنجي ندير دبل في جي تو بي دي اف. لا خصني ندير فونيتر، علاش كندير فونيتر؟ باش كنسيليكسيوني، حيت بارفو لوبجي كيكون عندي بزاف ديال لي بلون وانا بغيت نسيليكسيوني غير هذاك البلون، دونك كنمشي للفونيتر باش كنشوازي ولا كنلوكاليزي غير هذاك البلون اللي انا عندي بيه الغرض. وكندير سوا بورتري سوا بيزاج لا فورما هنايا. هنا واش بغيتو كولور ولا هنا كدير لابيرسي سوا ابيرسي شناهي هي كنشوف كيفاش انا كندير واحد السيميلاسيون نشوف البلون كيف داير فوالا البلون اللي عندي شي غادي يخرج لك في لامبريسيون بحال هكا. الا بدلت هنا اوكا كولور حيت بغيت تصوت الكليون كولور، اوكا هي كولور تعطيك كولور. الا درتي هاد المونوكروم هنايا كيعطيك بلو نوار، دونك انا غندير سوا كنشوازي اوكا دونك اوكا بغيت كولور مثلا بيزاج وكندير فونيتر مثلا. نعاود هاد لوبسيون كنعاود معاكم هاد لوبسيون كندير ابيرسي مزيان. هذا مثلا في لامبريسيون كنكليكي دروات كندير تراسي نورمالمون بغيت نامبريمي ولكن انا درت هذيك اختاريت هذيك لا كونفيرتيسور من دبليو جي للبي دي اف، وكندير تراسي كيعطيني هذا الفيشي هذا. اشنو عطاني انا؟ شي عطاني بي دي اف بسم ليه ديما بيان سور غادي
نخلي هذيك ليكستونسيون ديال بوان دي دبليو بوان بي دي اف ونسميه مثلا ديسان نسمى كات مثلا. غادي نسمي واحد انا بيان سور غادي نشوفو فين نحطو في البيرو وندير لي اونجيستري. فوالا غنمشي للبيرو غنلقى فورما بي دي اف. مثلا عندي هاد الديسا ياك عندي بزاف ديال لي ديسان بغيت نصيفط الكليون مثلا غير واحد ان ديسان مثلا باغ انا عندي الغرض بهذا الا درت اونغيستري السو غيمشيو كلشي ياك. ولكن انا بغيت نشوازي غير هاد الديسان اللي نصيفطو للكليان هذا كليان اخر. شنو كندير؟ كنسيليكسيوني وكندير دبل في اونتري كنسيليكسيوني غير هذيك لابياس ولا هذيك البلون وكنحطو مثلا غادي نحطو في البيرو ونسميه مثلا نخليه مثلا دي دبليو في جي ونخليه في ليكستونسيون. هنا الكليان مثلا كيقول لك ودي راني عندي ليكستونسيون لا فيرسيون 2008 انا عندي 2008 وانت عندك 2016 ما غاديش تقرا ليه. الا كانت عندك ليكستونسيون ولا عندك الفيرسيون 2013 وعد 2011 ما تخدمش ما يخدمش الفيشي. دونك الا كان عندك انت 2016 خصو يكون عنده هو سوا 2016 سوا الفوق. دونك شنو كندير انا باش كان اونجيستري فيرسيون 2000. دونك كناخذ هنا 2000 كنختار 2000 مثلا 2000 دو دبليو في جي ولا دي اكس اف كنسميه تي مثلا تي ار اونجيستري اوكي.